السلام عليكم. كيف كنعرفو في لو لونغاج سي لو بروغرامور إلا بغا يديكلاري و يديفيني اون فاريابل خصو يعطي كيلكو زانفورماسيون على هاد لا فاريابل باش لو كومبيلاتور يعرف كيفاش يتعامل مع هاد لا فاريابل. سو لا فورم جلوبال اللي كتاخدها لا ديكلاراسيون ديال لا ديفينيسيون ديال فاريابل هي كوم سوي. يكون عندنا type qualifier, type specifier and name. كيف كنعرفو بيان سور لو نيم غيخلي لو كومبيلاتور يعرفها فاش نعيطو ليها في البروغرام ديالنا بيان سور لا فاريابل. بالنسبه للتايب سبيسيفاير غيخلي لو كومبيلاتور يعرف شحال ريزيرفي من بايت ولا شحال من اوكتي لهاد لا فاريابل في لا ميموار. مي بيان سور في هاد لا فيديو حنا جينا نهضرو سورتو على التايب كواليفاير. اسيدي هاد التايب كواليفاير هو واحد الكي وورد اللي كيكون مهم ملي كتبغي تعطي شي معلومه دقيقه للكومبيلاتور على لا فاريابل ديالك، باش باغ اكزومبل انك تضمن انه يتعامل معاها بالطريقه اللي كتسنى انت وما يديرش شي حاجه من عنده بحال لو برينسيپ ديال لوبتيميزاسيون اللي غادي ندويو عليه دابا شويه. سينو في لونغاج سي كنلقاو دو تيب ديال كواليفايرز. نبداو بالاولى اللي هي الكونستانت. كونستانت هي واحد كواليفاير يمكن لك تزيدو على اي تيب في السي كو سي سوا انت فلوت شارت اي حاجه. بحال مثلا تكتب كونست انت ولا كونست فلوت يمكن لك تزيدو على دي فاريابل. يمكن لك تزيد اوسي على دي بوينتور اي دي ريفيرونس. والدور ديالو هو انه كيخلي ديك لا فاريابل انشونجابل في لو بروغرام ديالك. يعني ما تقدرش لا تبدلها انت في البروغرام لا تبدل هذيك لا فاريابل عن طريق شي ايفينمون اكسترن. دونك بهاد لا فاصون كتضمن ان ديك لا فاريابل ديما غتبقى تاخد ديك لا فالور اللي عطيتيها في الاول ديال البروغرام مني درتي لا ديكلاراسيون ديالك و لا ديفينيسيون بيان سور. في لوتر كوتي كنلقاو فولاتيل. فولاتيل هي واحد الكواليفاير اللي كيتستعمل بزاف في الامبيدد سيستم بروجيكت. علاش؟ حيت في الامبيدد سيستمز بروجيكت المين كود ديالنا كيجيو بزاف ديال لي زانفورماسيون من برا ديال السيستم، كو سوا من شي بروغرام اكسترن باغ اكزومبل في لو كا ديال تريدين ولا الميكرو بروسيسين، ولا من شي انتربسيون هاردوير باغ اكزومبل في لو كا ديال الميموري مابد انبوت اوتبوت. دونك في هاد الحاله ملي كنديرو اون فاريابل كواليفاير فولاتيل بحال الا كنقولو لو كومبيلاتور ديالنا شوف هاد لا فاريابل راه يمكن تغير في اي لحظه. يعني واخا تشوفها ما كتغيرش في المين بروغرام دي فاصون اكسبليسيت، راه واخا هكاك تقدر تغير لا فالور ديالها من برا. دونك بقا ديما تمشي لادريس دوريجين ديالها باش تشوف لا فالور ديالها في الريجستر، ماشي تبقى تاخدها من ميموري كاش باش تسرع الوتيره ديالك والبروسيسور ديالك. غتقولوا لي ومن بعد اش زاد لو في ديال يعرفها لو كومبيلاتور راه كتغير من برا ولا لا. مزيان عقلتوا على البرانسيپ ديال لوبتيميزاسيون اللي قلت لكم غير دابا شويه. هنا فين غنديرو عليه اسيدي الكومبيلاتور من لي رول ديالو هو انه كيحاول يمينيميزي لينا ثلاثه ديال الحوايج. الاولى هي ليكزيكيوشن تايم، يعني شحال ديال الوقت غياخد البروغرام ديالي باش يتاكزيكوتا. الثانيه هي الميموري، يعني كيحاول يستعمل منها بالضبط داكشي اللي خاصو ني موان ني بلوس. والثالثه هي الباور، يعني كيحاول يكونسومي لي موان بوسيبل. وهاد القضيه كتبان الاهميه ديالها سورتو في لي سيستيم اللي كيكونوا خدامين بون باتري ولا اون جينيرال لي سيستيم بورتابل. اسيدي ماشي مشكل، وقيلا باقي ما فهمتوش ناخدو واحد ليكزومبل بسيط وغتفهمو مزيان. تخيل معايا بغيتي دير واحد الكونتور اللي اون فوا اكزيكوتي لو بروغرام ديالك يبقى يتانكريمونطا، مي اون فوا طلع لا فالور ديال واحد السويتش اون فالور دو 1 دون فاصون باغ اكزومبل هاردوير، السيستم يدير ريسيت لزيرو. الوغ شوف معايا ديكزومبل اللي عندنا الا ما درتيش الفولاتيل في هاد ليكزومبل كيف هو عندنا دابا اش غيطرا. لو كومبيلاتور غيلقى لا فالور ديال فلاك سويتش ايكالا زيرو، سو يعتبرها غتبقى ديما زيرو حيت انت عطيتيها لا فالور ديال زيرو. وبيان سور هي ما مبدله في حتى بلاصه اخرى في البروغرام ديالك. سو لوبتيميزاتور يعتبرها بحال اون انفاينيت لوب. سو باش اوبتيميزيها يديرها مره واحده، يعني غي انكريمونتي مره واحده يخرج من لا بوكل ويخرج من لو بروغرام دون فاسون ديفينيتيف. الوغ كو ماشي هادشي اللي بغينا حنا. داكشي علاش خصنا نديرو حدا البول فلاك سويتش فولاتيل. فولاتيل بول فلاك سويتش.
دونك بهذه الطريقه غادي باش نقولوا ليه غير باش تبقى بقاش عاوج في داك اللوب. حيت لا فالور ديال الفلاج سويتش ديالنا تقدر تغير من برا. هاد القضيه ديال يبقى يعني بحال قلتي يبقى يتشيكي دون فاسون بيريوديك، دون فاسون بيريوديك البروغرام ديالنا واش هذيك الفالور تغيرات في الروجيستر ولا لا. هاد القضيه هي اللي كنسميوها لا ميثود ديال بولينغ. دونك جيسبر يكون ليكزامبل واضح. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للكونستانت وفولاتيل. مي اجي واش يمكن لينا نجمعوهم بجوج؟ يس يمكن لك تجمعهم بجوج وكنكتبو كونستانت فولاتيل. دونك يمكن لك تديفينيه بهاد الطريقه كيف هي مكتوبه. الوغ الا تبازينا على البرانسيپ ديال كونستانت وفولاتيل اللي شرحنا دابا تكونوا عرفتوا بيان سور اش غيطرا الا جمعناهم. يا سيدي دونك الا جمعناهم راه بحال الا قلنا لو كومبيلاتور شوف فين ما تلقى هاد لا فاريابل في الكود اللي هي كونستانت فولاتيل زعما مديفينيا كوم كونستانت فولاتيل غتمشي تقرا لا فالور ديالها من الريجستر. حيت حتى حاجه ما كتضمن انها بيان سور ما غتبدلش، ولكن ما تخليش شي حاجه وسط الكود تبدلها. يعني هي راه انشونجابل في الكود ديالي ولكن ممكن تغير من برا. يعني ما الاخر الا بغينا نجمعوا هادشي اللي قلنا دابا هي كتسمى ريجسترز فاليو ريد اونلي. يعني يمكن لك سيرمون تقرا من هذاك لادريس ديال هذيك ديال ديك الفاريابل زعما لا فالور ديالها يمكن لك سيرمون تقرا منها ولكن ميمكنش تكتشف فيها. جيسبر تكون بانت لكم دابا لا ديفيرونس بين هاد لي تايب كواليفاير والسلام عليكم.